كثر بين الشباب القول على الله بغير علم، فهل من نصيحة توجهونها للشباب؟ الشباب وغيرهم لا يجوز القول على الله بغير علم. قول على الله بغير علم عديل الشرك، أهو أعظم من الشرك. قال الله سبحانه: قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق أن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. القول على الله بلا علم كذب على الله. الله جل وعلا يقول: فمن أظلم ممن كذب على الله. ما أحد أشد ظلم ممن يكذب على الله جل وعلا ويقول إن الله أحل كذا أو حرم كذا أو شرع كذا بغير دليل. فهذا خطر عظيم، ولا يجوز للشباب ولا لغير الشباب أن يقولوا إلا بعلم من كتاب الله وسنة رسول الله. والذي ليس عنده علم يسكت ويتعلم، وأما الذي يغامر ويدخل في أمور العلم وهو جاهل فهذا داخل في هذا الوعيد الشديد. نعم.